الحقيقة أنا جيت على مركز الدكتور علي يوفا. كان نسبة الصلع عندي كتير كتير، في مساحة كبيرة جدا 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 من الرأس. لم أتوقع مرة إن ممكن من أول جلسة تتغطى كل المساحة الفاضية. أكتر من حد كلمته، أكتر من مركز كلمته، أكتر من مشفى كلمته، قال لي مش هينفع نعملها إلا لما نعملها على جلستين. قابلت الدكتور علي وتحاورت معاه واتكلمت معاه، لقيته انسان بروفيشنال جدا جدا جدا، ولكن لحد دلوقتي ما مسكتش في ايدي حاجه. لما جيت هنا تركيا، جيت على المركز عنده، لقيت الكاست والكرو اللي معاه كلهم بروفيشنالز. ولكن كانت المفاجاه انه زرع لي شعر بشكل احترافي وخد من المنطقة المنحة رغم عدم كبرها 7500 بصيلة، مما خلاه آسف أستاذ محمد، كيف نستطيع أن نفهم العدد اللي ذكرناه؟ هل موجود عن جد بالرأس أو العدد موجود؟ الموجود. كيف نستطيع أن نفهم؟ نشاهد الكبرة الصلع بشكل منطقي تماما تماما تماما. لأن مرحلة الصلع كانت كبيرة جدا. جدا. لو العدد ما كانش كبير بالشكل اللي ممكن يوصل ل6 و7 آلاف، ما كانش هيغطي مرحلة الصلع دي. صحيح أو لا؟ انتوا زي ما انتوا شايفين قدام حضراتكم منطقة الصلع كبيرة، وتم تغطيتها from A to Z. ما توقعتش ان ده كان ممكن يحصل، ولكنه تم. افضل شيء عند الدكتور علي انه كل واحد عنده في الكاست وفي الكرو بتاعه في الفريق بتاعه يعتبر هو الدكتور علي، بكل احترافية، بكل مصداقية، بكل طريقة بروفيشنال بيتعامل. ما شاء الله عليهم من اول التخدير لحد الطعق. في شيء مهم جدا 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 موجود هنا في المركز، الا وهو ان التعقيم في المركز تماما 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 امن. بلس لشيء تاني، لانه حتى ما بيخليش بعض الحاجات تحصل تزعجك زي الدم اللي بينزل. بالعكس، في حد مخصص للدم اللي بينزل مخصوص انه بينشفه على راسك من اول ما تبدا تبلش العمليه لحد الاخر. ما شاء الله عليهم. نصيحتي انت بتقطع تذكره وبتسافر وبتتعب وبتروح وبتيجي تسمع كل الدبجات واحده ما بين كل المشافي. احنا معتمدين من الدوله وطالعين على قناه الام بي سي وكذا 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 وكذا، لكني ما جيتش هنا الا لما لقيت نماذج فعليه زرعت عند الدكتور علي وشفت نتيجتها كانت قويه جدا. وكان دوت مبرر قوي جدا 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 ليا ان انا اجي. لما جيت انا شفت ده بعينيا، انا لمسته بايديا. في تسهيلات معينه كتير جدا في الاقامه، في الفندق، في التعامل، في الفيتامينز، في الزراعه، في تطويل البال، في احتواء العميل، في المعامله. مش شغله انه ياخد منك فلوس وخلاص، لا بالعكس، هو مهتم بيك بعد ما بياخد منك الفلوس اكتر ما بياخد قبل ما بياخد منك الفلوس. على الصعيد الثاني الدكتور علي ما شاء الله عليه انسان، اعتبره ملازم معاك او ملاحظ معاك او صديق معاك. بتحتاجه الفجر بتكلمه، بتحتاجه الظهر بتكلمه، هو متواصل معاك لدرجة ان بعد ما بتعمل عنده عملية الزرع بيقول لك ابعت لي هو اللي بيقول لك ابعت لي صورك كل يومين وانا اللي بتابع وياك علشان اقول لك دلوقتي تعمل ايه او ما تعملش ايه. يعني المفروض انه يريح نفسه من عوار الراس. بالعكس، هو بيقول لك ابعت لي صورك وبيتابع وياك وبيعمل. لكن ما شاء الله إن يا جماعة أهل الخير إنه يوصل ل 7500 بصيلة. يعني أنا يا ريت لو أي مشفى يسمعني. هلا في ناس أستاذ محمد يقولوا لا ما زرعوا هذا العدد، لا هذا المقطع مو صحيح. شلون لا أريد أفهم بس صراحة سؤال بسيط. مساحة الصلع كيف يكون هذا المقطع فيديو غير صحيح وهذا الآن أمامكم الزراعة؟ أنا بقول شيء كيف بيكسول؟ أنا ما بعرف يعني هذا أنا بقول شيء معين. أنا بقول شيء معين منطقي. مساحة الصلع يا جماعة قدامكم كبيرة. أعتقد لو ما في بصيلات تعدي 6000 اتاخدت ما ينفع تغطي هذه مساحة الصلع. مستحيل. استحالة. حتى الخط الأمامي نازل لتحت. حتى الخط الأمامي أنا صممت إنه ينزل لتحت. حتى الجناب أنا صممت إنها تنرسم بشكل معين لدرجة إن الجناب خدت أكثر من 1000 بصيلة.
يعني استحالة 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 انك انت ممكن تحصل على تغطية لكل هذه مساحة الصلع من غير على الاقل ما يكون في 6 أو 7,000 بصيلة مزروعة واتاخذت واقتطفت من المنطقة المانحة. الشيء الاخير اللي بتكلم عنه، اثناء عملية الزرع ما كان في اي عملية تعب اطلاقا، اللهم ان المكان اللي بتحط عليه راسك، لكن نظام الزرع في ان البصيلة تدخل عندك في راسك ما شاء الله عليها كثير منيحة. انت مش حاسس اصلا باي تعب لانك متخدر تخدير بروفيشنال، في دكتور قائم عليك تخصصه بس تخدير، فانت ما ينفعش حتى تقول انك انت تعبت اثناء الزراعة ولا لا، لانك ما انتش حاسس بحاجة. انت قاعد والله العظيم كنت اسمع اغاني، يعني انا اثناء الزراعة انا كنت اسمع اغاني بس. فما شاء الله عليه يعني. نصيحتي وهذا احقاقا للحق للي شفته الحين، يمكن قدامكم مساحة الزراعة من الألف إلى الياء ما شاء الله عليها. أنت نويت أنك تتعب وتقطع تذكرة وتسافر وتروح وتيجي، على طول تعال على مركز الدكتور علي يوفا، مشفى مكونة من أكثر من طابق، مكونة من أكثر من قسم، فيها أكثر من شخص كلهم بروفيشنال، مش عفوا مع احترامنا للجميع غرفة فوق مبنى على سطوح عمارة ويصرح لنفسه على الواتس أو على الفيس ويقول لك حنا مشفى كذا حنا مركز كذا. إطلاقا، أنت بتدخل مشفى حقيقية، أنت بتدخل مؤسسة حقيقية وبتشوف فيها ديبارتمنتس وأجزاء وأقسام ودكاترة وناس ومختصين ما شاء الله عليهم، كانت أكثر من بروفيشنال بشكل غير طبيعي. بس والله إن شاء الله يتم نجاح العملية. ويمكن أنا حتى من هسه، يمكن أنا جبت وياي دكتور صاحبي كان دكتور في إنجلترا، جاء اليوم وكلمت بعد أكثر من حد من قرايبيني في أكثر من دولة ثانية، كلموا الدكتور اليوم. يمكن اللي أبي أخدمه مو عشان خدمة الدكتور علي، لا، اللي أبي أخدمه بطرش للدكتور علي وبأرسل للدكتور علي. بس أشكرك أخي محمد. تسلم أهلا وسهلا. تسلم.